بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد المره بعض الديكورات بسيطه وفي المتناول ديالكم، وغادي نساو شويه الطرز والراس من القفاطن والجلال، ونبداو عمل جديد اللي هو ديكور اللي ممكن تزيني به داخل المنزل ديالك. عندي جريده صغيره اللي غادي نخدمها على هاد الخشبات او بلانشات اللي العرض ديالها 11 سنتيمتر والطول 23 ونص. غادي نخدم وريضات صغار جدا جدا، يعني دي بتيت فلور افيك دي كولور غي افريش. ان شاء الله نبداو ونخليو هاد الخشبات جانبا. عندي هاد لاباط او العجينه اللي ديجا درت لكم كيفاش تهيئوها او توجدوها. عندي 6 الالوان اللي غادي ندير في لي فلور بجانب هذا اللون الاخضر اللي غيكون في الاوراق، اللي حتى هو راني خدمت معكم فيديو خاص بالاوراق كيفاش تصنعوا الاوراق. المهم غادي نبداو. عندي هاد سلك، يعني سلك عادي، نبدا بهذا الغوز. غادي نلصق بهاد الكولا ديال الخشب. غادي ندير هاد كويره صغيره وندخلها وسط هاد المسمار. بهذا الشكل، ونخليها جانبا حتى تنشف. وغادي ندير بحالهم كلشي في هاد الالوان هكذا، بخلاف هاد البني. غتقطعيها على هاد الشكل. هنا غتقطعيها على 3، على 2، وغادي ترفلي بهذا الشكل. خرجت لينا وريضه بهذا الحجم. ندير الكولا تدخليها بهذا الشكل. اللورونج حتى هي نفس الطريقه. هذه غنقسمها على 4. نفس العمليه. ضروري ديروا الكولا ديال الخشب باش تثبت لينا العجينه مع السلك. هذه الغوز خليت الورقه طالعه هكذا، انما هذه غادي نميلها شويه هاد لورانج.
مرة مرة بقى يدير هكذا باش ما تنزل. دابا غادي ندوز اللون الاحمر. غادي ندير وحده كويره او كره صغيره، الاخرى كبيره عليها بشويه. حتى هي نديرها على شكل قطره ديال الماء. نبقى ندور بهذا الشكل. نشوف هاد النقش اللي كاين هنايا وهاد الخطوط، يعني كيتشكلوا في العجينه وكيعطوها منظر زوين. نفس الشيء غادي نديرو لهادي اللي كبر منها. ضروري هاد العمليه تكون في الاول، يعني ديروا كويرات صغار ودوروهم على السلك. غادي نبدا بالصغيره، نعاود ممكن ديري بالحجم الصغير، صغر من هادو. هادي كبرتها شويه باش تبان لكم مزيان. يعني دابا عندي 3 الاشكال. غادي ندير دابا الاصفر. كرة صغيرة، غادي نطولها شويه كدا وندغل ونضغط عليها بالكف ديالي في هذا الجانب، لان شويه قاصح. نضغط عليها بحال هكذا ونبقى ندور بهذا الشكل باش تعطينا هذا الديكور. هادي غادي ندخلها ديريكت، ما غاديش ندير ديك الكره الصغيره اللي تتكون داخل الورده، انما غادي ندخلها ديريكت من بعد ما نطوي السلك. غادي ندخلها هنايا بهذا الشكل. والالوان باش لونت نسيت ما قلتها لكم، لونت بهاد التيبات. غادي ناخد شويه من الغوج اللون الاحمر، وغادي ندير من فوق هنايا بهذه الطريقه خفيف. وغادي نجيب السلك، غادي نلف عليه لصاق الاخضر، اولا ممكن تستعمل غير العجين.
بهذا الشكل. يعني نبدا نبرم ونلصق بهذا الشكل. تنعمر السلك. يكون رقيق شويه. دائما استعمل اللصاق باش يشد لينا. كاين هاد الطريقه، اولا كيف ما قلت لكم انكم تلفوا اللصق على هذا السلك اللي طويت الراس ديالو. نستعمل هاد المره اللون برتقالي، ها اورانج. غادي ندير دائما كويرة صغيرة ونقطعها بهذا الشكل، يعني نلفها نديرها على شكل قطره ديال الماء، نضغط عليها من هذا الاسفل. وغادي نقطع بهذه الطريقه. نتمنى يبان لكم مزيان. يعني غتكون على شكل سبوله. غادي نقطع بالمقص بين هاد جوج تقطيعات اللي درت هاد الشكل، عاوتاني بين هنا هادو كبرتهم واحد شويه. دائما نقطع بين هاد جوج تقطيعات. كتبقاي غاديه بهذا الشكل حتى للاسفل. حنا وصلنا على هذا الشكل اللي هو شكل سبوله. ندير الكولا نثقب هنا باش يجيني سهل. ونضغط عليها باش تشد مزيان. وحنا وصلنا على سبوله بهذا الشكل. نحاول نكبرها شويه باش تبان لكم مزيان. هذا الشكل الخامس، باقي لنا الشكل السادس. يعني وقت ما قصحت العجينه ديروا ليها الكريم، اي كريم عندكم باش ترطب. غادي ناخذ سلك عادي نتمنى تتبعوا معايا المراحل. مع شويه ديال الكولا باش تلصق مزيان في هذا المسمار تاع الكولا. ممكن نديرو بهذا الشكل.
يعني كتبقاي تبرمي حتى كي تغطى هذا السلك. باش نحصلوا على هاد النتيجة هكذا اللي غادي نخليه حتى ينشف، لكن انا غادي نخدم عليه ديريكتومون. يعني العجينه دغيا تتقصح ان نبرد. وقت البرد هذا نمسح يديا وغادي ندير كويرات صغيره بهذا الشكل، ونديرها على شكل قطره ماء ايضا بهذا الشكل. غادي ندير منهم عدد، غندير منهم عدد صغير جدا. غادي ناخد لصق وندير هادوك الصغيورين، يعني خصني ندير ضروري ندير اصغر من هادو. هي تبداي ب4 أو 5، مهم يكون الحجم ديالهم صغير. غادي ديري بين هاد جوج، ديري عاوتاني حدا اخرى صغيره، غادي ديري اشكال اخرى بحال هكذا باش ما غاديه وكتنزلي حتى النص بهذا الشكل. اللي غادي نعاود نزيد عليه غادي نقسمها من هاد الجهه لي بوينتي او رقيقه من هنا بهذا الشكل، نقسمها على جوج. بيتي ترفليها بهذا الشكل اولا تخليها عاديه. نصاوب واحده اخرى، نديرو كولا
يعني هنايا باقي مسدودين او مغلوقين هاد الوريضات، باقي ما تحلوش او ما تفتحوش، وهنايا لتحت يعني تفتحوا. كتصاوبي وحده اخرى كديري عاوتاني بين هادو، مثلا هاد الشكل. نتمنى الفكرة تكون واضحة لكم. صافي هادو هما الاشكال اللي عندنا بجانب الاوراق. هادو هما الاشكال، يعني 4 5 6 الاشكال. هادو هما اللي غادي يكون منهم ان شاء الله الجريده ديالنا. انا درتهم واحد تاخدي تقريبا نفس الحجم، 4 أو 5 أو حتى 6 على حسب اللي بغيتي، 5 أو 6 أو غير 4. نديرو حنايا 5. تجيبي خيط أو لصاق إلا كان عندك لصاق أخضر، راه كيتباع عند أصحاب في المحلات ديال خاص بالسيراميك. المهم كتجمعهم بهذا الشكل. كتعاودي تجمعيهم باللون اخضر، عجينه خضراء، نديرو شويه ديال اللصاق، عجينه خضراء، عجينه او اللصاق. يعني لك الاختيار. انا كنحاول ندير لكم افكار يعني باسهل مواد باش تنتيا تكون عندك جريده في المنزل ديالك. يعني لك الاختيار، بغيتي ديري اللصاق مزيان، بغيتي تجمعي بهذا الشكل العجينه، ديري العجينه وتجمعي بها الباقه صغيره وتعاودي ديريها بحال هكا، تفرقيهم. كيجيو بهذا المنظر هكذا، وهما جمعتهم كلشي بنفس الطريقه. يعني كديري الخيط في الاول، من بعد كتعاودي بالعجينه او باللصاق، او ديريكتومون كديري اللصاق، كتجمعي مسمار بمسمار او سلك بسلك وتجمعيهم. حاولي تفرقيهم شويه. حتى هادو نفس الشيء، نفس الطريقة. هادو جمعتهم وصوبت الآخرين. درت منهم عدد كما كيف ما كتشوفوا بجانب الوريقات حتى هما.
هادو انا نص تقريبا جمعته بهذه الطريقه، جمعتهم من التحت، وهادو خليتهم فرادة يعني كل ورده بوحدها، كل سلك بوحدو. وعينك ميزانك يعني ما كاينش عدد محدد، ما كتخدمي قد اللي بغيتي. ان شاء الله في فيديو اخر غادي نكمل لكم العمل كيفاش غادي نصاوبوا هاد الخشبات، كيفاش غادي نزينهم بهاد الوريضات وبهاد باش نحصلوا في الاخير على جريده صغيره. اذا بقاو معايا وتابعوني في فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا على المتابعه.